صباح الخير، السلام عليكم. بس نقول الاول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض يوم العرض عليك يا رب. بصوا بقى النهارده يا حلوين هنعمل الدلمه العراقيه. اتحدى البغداديه مدام سمر العراقيه، اتحداها في عمايل الدلمه العراقيه. تمام. ايه كل اللي احنا عاملينه ده؟ شوفوا كل الفرح اللي انا عاملاه ده، والشجرة اللي متعلقة ده نعناع عشان ما علقوش فوق في الشمس ودبان بقى وقرف، فانا بحطه كده ينشف. البرنجان طبعا انا حفرته اهو، والكوسة كمان والفلفل. هنعمل بس هنولع على شوية مية. انا جهزت حاجتي تمام. هنطلع البرنجان من المية بتاعته علشان ايه؟ تعالوا دي طلع البرنجان بقى كده. بصوا بقى شطاره بقى، اختكم شاطره. وهعمل الدلمه العراقيه، لازم اعمل الدلمه العراقيه. ومعايا كمان ده انا هضحي. اصبروا بس عليا، لازم اضحي. لازم اضحي والله العظيم يا ولاد. طلع بقى الفلفل. والله العظيم ما تركزوش معايا علشان اختكم. قولوا يا رب، قولوا يا رب. تعالوا بقى نفضي الميه دي كده. بقى معانا بصلتين هما. تعالوا بس نولع على الفراخ الاول عشان نبقى كسبنا واحد. تمام. نحط حله على النار ونحط في الحله دي زي ما احنا متفقين فص توم. تمام. تعالوا بقى كده نشوف التوميه دي كده وخرطها من غير اي حاجه، ولا زيت ولا سمنه ولا اي حاجه. حط بس النار شويه مجرد ما تسخن عشان بس الفراخ تاخد من ريحه الفراخ غلي. شوفوا اللي حصل، الفراخ غلي. والله الفراخ النهارده 65 جنيه. ليه كده؟ مين اللي شاف الفيديو اللي انا قلت الفراخ رخصت وفتن عليا؟ مين؟ هنحط بقى البهارات بتاعه الفراخ. طبعا الفراخ بيتحط لها الملح بتاعها انا اولع عليها عشان نبقى خلصنا من طبعا الفراخ مش بيتحط لها كمون، فلفل اسمر. تمام. ونحط لها كمان ورق لوري. لوري كده اهو. يلا يبقى احنا كده خلصنا من الفراخ بتاعتنا. تعالوا بقى نشوف هنعمل تاني. نغطي على الفراخ ونقول لها مع نفسك خدي ودي بشكل ودي. تعالوا بقى نروح هنا كمان. دي بصلايه، دي حاجه المحشي اهي. نحطها هنا كده. البصله بتاعت الدلمه، مش هي باين اسمها دلمه عراقيه؟ استنوا نعمل يا اختي كده بقى. هنعمل طبعا على الفراخ بتاعتي هحط عليها طماطميه كمان. تمام. ونديها تقليبه معلقه. مين خد المغرفه؟ من الاخر يا جدعان انا هعمل محشي مصري. من الاخر يا جدعان انا هعمل محشي مصري. والله العظيم. بس يا سموره العسل بقى قالت دلمه. قلت لها لازم اتحداكي في عمايل الدلمه بتاعتك دي. قالت لي مش هتعرفي. قلت لها لا هتحداك. ده انا. قالوا بقى اوريكوا بقى البصلايه. هي قالت بقى نجيب البصلايه ونغسلها ونعمل لها فتحه بسيطه من هنا كده. تمام. اياك تكون سليمه ما تكسفش. ونحطها في الميه الدافيه. معانا واحده كمان اهي. ونحطها
في الميه الدافيه، ميه سخنه شويه، عشان ايه؟ اعرف افككها من بعضها. تمام. هنعمل بقى التقليه. استنى اما نعمل ايه التقليه بقى المصري، نعمل تقليه. قالوا بقى نعمل الخضره على ما بس ايه الحله بتاعت الزيت تسخن. اهو. خرطت بقى بخضره المحشي دي صغننه كده ايه، عشان تبقى كل حاجه كده في المحشي صغننه كده ورقيقه. في ناس بتعملها بالمقص، وفي ناس بتعملها كده بالسكينه، بس على فكره بالمقص بتبقى سهله جدا والله. اهي كانك بتخرطي خضره للبط. نركنها هنا كده بقى، يبقى احنا ايه هنا حاجه خلصت هنا عندنا. تعالوا بقى نعمل ايه كده، الحله بتاعتنا خلاص تخلص. كده بقى نحط لنا خرطه البصلايه بتاعتنا ناعم بقى، عشان ايه ما تبانش في الاكل كده. اللي مش بيحب البصل يلاقيها بقى حاجه كده ايه ناعمه قدام. تمام. طبعا البصل ب 25 جنيه النهارده، ما اقولكوش. التفاح ب 20 والبصل ب 25. كده خلاص اهو. شيف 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 كده ولعنا في الدنيا والحمد لله. خير خير خير. يلا المطبخ كده بقى ايه خلاص. عمالة نشغل الشفاط كده. البصل بتاعنا اهو كده. شوفوا بقى، شفتوا الجمال والحلاوه، شفتوا الجمال والحلاوه. اضغط عليه من تحت بس كده، بس ضغطه بسيطه. انا مش هعمل كتير عشان هنا اول مره ياكلوه. يا حلاوتك يا حلاوتك يا نونا، يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس. ايوه بقى ايوه بقى. ويقولوا لنا الدولمه صعبه. لا يا عم، هو ده ايه حلو، مش مشكله. هتتاكل برضه، هتتاكل. ايوه بقى ايوه بقى يا حلاوتك يا نونا وانت بتفكي الدولمه. ايوه هو ده الكلام. قلب ودقاته يا ناس يا ناس. هو ده الكلام. شفتم؟ والنبي شيء، النبي شيء، انما انا خساره في البلد. شفتم؟ ده القلب، ده القلب ودقاته. ده القلب يا بنتي يا سموره. بتعملي بيه في ايه في الاخر؟ وهتكوني بتعملي بيه دولملايه صغيرايه. صدقوا انا ما سالتهاش بتعمل ايه بالقلب ده في الاخر يا اخوي. يلا مش مشكله. هو انا بصوا انا كده هجرب دول بقى مش عايزين يتفتحوا. تعالوا نحطهم في الفراخ. احنا مش بنرمي حاجه من البصل، ما هو البصل غالي. يلا كده بقى نوقع الفراخ بتاعتنا براحتها والطماطم براحتها. كده الطماطم اتسبكت اهي، والرز بتاعنا كمان جاهز اهو. شو الرز بتاعنا اهو. نقلب بقى الطماطم على الرز ونحشي كده. خلاص اهو. شايفين لونها؟ على فكره الكاميرا ظالمه اللون والله. هي سخنه سخنه سخنه. حط عليها بقى كمان ايه واحده مرقه. انا بعشق المرقه في كل اكل والله العظيم. بصوا في كل اكل بحب مرقه الدجاج. ما اعرفش بقى بتعمل له طعم، خدنا عليه تعرفوش. احط كمان شويه شطه، كيس الشطه. يلا بين الشطه دي نار. انا حطيت الكمون والطماطم بتتسبك ماشي. نار يا حبيبي نار. حط بس شويه كمون كمان. ده فلفل اسمر وده كمون بس. وهي الطماطم بتتسبك حط لها شويه كمون كده يخلوا ريحه الطماطم بقى ايه حلوه كده معاكي كده اهو. تعالوا بقى ايه
نقعد عشان نحشي. كده بقى خلاص قلبنا الرز وجهزنا الحاجه بتاعتنا اهو، والبرنجان بتاعنا كمان اهو. قالوا بقى نجيب الحله دي اللي احنا كنا عاملين فيها التقليه. طبعا كده كده هنحط فيها المحشي، هنحط فيها بقى ايه البشر بتاع الكوسه. بصوا بيبقى تحفه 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 والله العظيم. بشر الكوسه اهو نفرشه كده في الارضيه، وبيتاكل على فكره، بس انا ما باكلوش، جوزي بياكل. ايوه استراحه راحه. ونحشي بقى ايه، طبعا انا مش هعمل كله واحنا واقفين مع بعض. كوسه، كوسايه، وفلفلايه. على فكره سخن جدا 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 جدا، بس عشان تعرفوا ان انا ايه، عشان خاطركم وبعملهم اقفلهم بقى ببعض كده كده بقى، ما تتفكش معاكي ولا يجرى لها اي حاجه. برنجانيه، البرنجان ده على فكره انا ببقى اقليه، بس بصراحه النهارده انا مش قادره اقليه والله، هبطانه يعني مش قادره. الحته حر، درجه الحراره النهارده صعبه جدا. برنجانيه في كوسيه كده، والبصل اهو، يا رب ما تكسفنيش. طبعا البصل بقى عشان طبعا طري جدا. استنوا ما اعمل لكم واحده قدامكم. البصل اهو، نجيب الدولملايه كده، البصلايه، ونعمل بقى نحط فيها الرز ونقفلها بالراحه خالص اهي. شفتوا جماله جماله يا ناس يا ناس يا ناس. يلا يا سمور، البنوته العراقيه الجميله. هكمل واوريكم في الاخر. كده بقى خلاص، هو ده شكل المحشي بتاعنا. ونحط بقى عليه شويه شوربه كمان. استنوا بقى اما نجيب طبعا المحشي الكوسه والفلفل والبرنجان مش بياخد مننا ايه، مش بياخد شوربه كتير. تعالوا بقى اما نريح نفسنا ونعمل كده. طبعا ايه، انت عارفه مقدار المحشي بتاعك هياخد شوربه قد ايه. تمام كده بقى خلاص اهو. بس كده ايوه، ونرش عليه بقى شويه ملح صغيرين. وهو ده كان المحشي بتاعنا. اشوفكم بقى ايه اما نخلص.